نحمده على جزيل نعمائه ونشكر على جميل آلائه وهو الله الواحد الصمد القديم القيوم الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على خاتم النبيين رسول رب العالمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وخلفائه الراشدين خصوصا على الإمام سيد أهل الإخوان أول خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل مكان أمير المؤمنين أبي بكر الصديق الصادق الشفيق رضي الله تعالى وعلى الإمام القائد الكبرى وأهل الطغيان أمير المؤمنين عمر الفاروق المؤيد بالإحسان رضي الله تعالى وعلى الإمام حبيب الله المنان ناصر أهل الإيمان جامع القرآن كامل حجاج والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى الإمام حبيب الله المنان ناصر أهل الإيمان جامع القرآن كامل حجاج والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى شجاعة المساكين والثياب أمير المؤمنين علي بن المرتضى أسد الله المستعان كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى الإمامين الفاضلين كامل محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أم سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أم شريفين المكرمين بين الناصر حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى ستة الباقين من عشرة المبشرة وسائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليه أجمعين وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار الأبرار إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهم أجمعين إن هذا شهر رمضان يشهد لكم بالعفو والغفران الوداع والوداع يا شهر رمضان على تمام وتعصفوا على اختتام الوداع والوداع يا شهر رمضان خير الشرور ويا خدعا فتدافي الآفات والدهور ويا مقال برقات عند الإفطار والسحور الوداع والوداع يا شهر رمضان أنت الذي تغفر بالله وترفع الدرجات وتضاعف الحسنات الوداع والوداع يا شهر رمضان وفيك يد الرحمن وتفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران الوداع والوداع يا شهر رمضان عند كل إفطار يزال في من النار الوداع والوداع يا شهر رمضان يا شهر الخير والكمالات الوداع والوداع يا شهر رمضان يا شهر الأمن والأمانات الوداع والوداع يا شهر رمضان أنت الذي أول الرحمة وأوزل المغفرة وآخر النجاة نجاة من الذنوب الخطايات الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر البركة والإحسان الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر الخير والكمالات الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر الأمن الأمانات الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر الزيافة وزيارة الإخوان الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر التسبيح وذكر الرحمن الوداع والوداع يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر التراويح وتلاوة القرآن الوداع والوداع يا شهر رمضان بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لكم أجمعين إنه تعالى والغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى وأولى وأكبر وأعظم وأكبر